يقولوا عليك بزاف متكبره. يقولوها بزاف هاد الهضرة وانا تغيظني عمري. صح. والله ما متكبره. والله غير صح، بالك كي تعرفنا احنا ما قال لك ما يعرف. والله ما متكبر. وعلاش؟ واش عندي الحاجة اللي تخليني نتكبر à part صوتي؟ بالك كل واحد واش عندنا، بالك ايناس عندها la façon de parler تاعها تميز على واحد اخرين، انا عندي صوتي برك يميزني، على واه نتكبر انا على الغاشي؟ بالك الناس juger ثاني وتصرى لنا كامل كي يشوفونا برا، دوك احنا ما تعرفش الناس، ما تقدرش تحكي معاهم. انا هاد ال sujet parce que اللي في راسي هدرت عليه. لا، قلت لها تدخل في التكرار سكت. كاينه من ذاك les poses، كي ندير des poses هذيك تاع هكا وهكذا نبان لهم متكبره، ولا ما متكبره قاسم على تكبر. Au contraire، نشوفوا منال في l'émission تاعك عندك قبول وعندك le sens de la communication، تهضري facilement مع الناس. بالك هذه جاتك مليح على ساني parce que تروحي عند الناس ما تعرفيهمش، بصح عندك la tchatche تهضري معاهم. ايه. ثاني هكا ملي كنت صغيرة ظريفة. في الاندلس كنا نتعلموا كيفاش، في الاندلس هي مدرسه ما يعلموناش غير الغناء، même هذيك الهضرة الظريفة.